بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله، وعلى أهل بيتك المظلومين، لا سيما بضعتك المظلومة الشهيدة سيدتي وسيدة نساء العالمين. لعن الله الظالمين لكم والغاصبين لحقكم من الآن إلى يوم الدين، وبعد. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا ابن رسول الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. غريب يا مظلوم كربلاء، ما خاب سيدي من تمسك بكم وأمن من لجأ إلى حصنكم. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. إلى ما التواني يا صاحب الطلعة الغراء، أما أنا من أعداك أن تطلب الوترى سيدي فديناك، لما أغضيت عما جرى على بن المصطفى، منها وقد صدع الصغراء ترضي وتنسى أمك الطهر فاطمة، غدايت عليها القوم قد هجموا جهراء تغضي، وشب النار في باب دارها، وقد أوسعوا في عصرهم ضلعها، كسرى تغضي ومنها أسقط الطهر محسنا، وقادوا علي المرتضى بعلها، قسرى تغضي يا صاحب الزمان، أتغضي ومنها أسقطوا الطهر محسنا، وقادوا عليا بعلها، قسرى ترضي
وصوت العبد ألم متنحا ومن ضربة الطاغي غدت عينها يا حمراء أتغضي وقد ماتت وملء فؤادها يا شجن وشيعها علي بعد سرايا يا أتغضي وقد ماتت وملء فؤادها يا شجن وعلي وبعد شيعها سرايا يا راعي الثار فات الثار تنشر رايتك وظهر يا صاحب الزمان يا حجة الله يا راعي الثار فات الثار تنشر رايتك وظهر تدري والخبر عندك بصير الباب تكسر تدري والخبر عندك من بعد الرسول صار الحكم لعداكم وظل جدك جليس الدار سيدي تنسى من وجره وباب الزحرة جدتك بالنار وهاي قلوبنا لسه بذيك النار تتوجر يا رب ذيك النار يا رب تتوجر غيرك ما بقيت كم ثار لك كم ثار الدار لو ثار الوقع بالدار ويلي وكسر الضليع وثار العين والمسمار وثار النار اللي بقت بالباب لحابه كم دوب تتحمل يا غايب شتريد اعدد لك مصايب يا صاحب الزمان كم دوب تتحمل يا غايب شتريد اعدد لك مصايب من يا مصيبة نبدي يا صاحب الزمان من كبد الحسين بسهم ذايب لو زينب الراحة ويا الغرايب لا زينب الراية يا حتى ويا الغرايب علامة راعي الثار ما يظهر ش عندك يا صاحب الزمان راعي الثار ما يظهر
على وينشر لليتانون على من سبمتون عمات على بثر سياط زجر وجرمي بثر سياط